عسلامة ومرحبا بكم. اليوم ال recette متاعنا الزر بالكعابر، وتوا نشوف مع بعضنا الطريقة. حطيت لاني مغرفة كبيرة طماطم، مغرفة صغيرة ثوم، مغرفة صغيرة هريسة عربي باش نقليهم باش نفوحهم. donc تابل وكروية، شوية كركم، مغرفة صغيرة فلفل أحمر، الملح حسب الذوق، باش نمرق بالماء ونخليهم يغليو مليح مليح. نتعداو للكعبر متاعنا. عندي تابل وكروية، كركم، فلفل أكحل، ملح والنعناع بالطبيعة. donc باش نكعبرهم، باش نضيف عليهم شوية زيت زيتونة ونكعبرهم بالطريقة هذه. بعد ما تغلي الصوص متاعنا باش نرميه بالكعابر بالكعيبة بالكعيبة، نحاولوا ما نحركوهمش من الأول، نخليهم يغليو حتى لين يطيبوا. باش نضيف لهنا عندي سميد متوسط ولا أحرش كيف ما تحبوا، presque حطيت 4 مغارف. بعد ما يغلي شوية باش نحط الليمون والكبار ورشة النعناع، وهكايا الزر متاعنا يكون حضر. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها. صحة وبالشفاء.